قايم امل كم؟ 4:30. يا زول زمان. عليكم السلام يا البروف. لا يا جماعة، تفاصيلك دي ما عجباني يا man. امي عيانة وهسه حاليا راقدة في المستشفى، عايزين نعمل لها عملية. العملية ب 200 دولار، وانا هسه ما عارف القى قروش وين، فعشان كده قلت اجي القى منكم ان شاء الله دين ساي يا man. معقولة يا صاحبي؟ دين شنو كمان يا man؟ انت والله تستاهل اي حاجة، الغالي يرخص لك يا bro. طيب، انا هسه ما معي حاجه كويس، لكن بدوق لاخوي في البيت. المهم تمشي له وانا بوريه يديك. لا ثاني في حاجه؟ يا man، ما في داعي ده سلسلة فضة 27 جرام، ان شاء الله لو بيت بديك دفع لما ربنا يسهل. شكرا له. والله ربنا تحياتنا. لا يا زول. ما تنقطع مننا، اتصل لنا يا زول، طمنا بس. طمنا. الو، وين انت؟ مالك اتأخرت كده؟ قربت؟ طيب خلاص، استعجل استعجل، يلا. شنو يا man؟ خبرك شنو يا بنت؟ الصحة كيف يا اخي؟ والله يا يسو نعتذر يا اخي على التأخير الشديد. ايوه، كنت اتأخرت شديد شديد شديد. لا والله، في رهاين كده مليت. في اصحابي الرهاين ديل، ما انا بحاول بحنك فيهم ساعتين كاملات، بحاول بحنك فيهم. في النهاية بعدين كمان انجزت الموضوع. وهسه حاليا راقد في المستشفى، عايزين نعمل لها عملية. العملية ب 200 دولار. ده التليفون يا عسل. اصلا ما هو مشكلة طالما لكن مستعمل يا اخي، انت عارف الظروف كعبة شوية. اي ما هو مشكلة، ده انا هسه حمشي بيه الحالة، وانا واثقة انك حتجيب لي واحد. وانا لك ان شاء الله يكون 17 ان شاء الله. دقيقة بس، هيا يا اختي. يا سعد أمي. اتكلم بالراحة، ما حاجة كده، ما في شنو، وريني. سعد أمي وديها المستشفى. 200. أنا المستشفى وقالوا داري يعملوا عملية ضرورية. خلاص دقيقة، بيجيك هسه هسه، بيجيك هسه، بيجيك دقيقة، هسه بيجيك. يا سعد. هسه بيجيك. يسو، اختي هسه اتصلت عليه تليفون. طيب. تمام، قال لي الحاجة دي مريضة. ساتر. وانا هسه مضطر اشيل منك التليفون ده. لا لا، انت جنيت؟ مجنون انت في راسك؟ تشيل تودي وين؟ يقدر اعالج به الحجة وهذا الله يقول لك جديد. التليفون وحقانا يعني، بيع حاجاتك، بيع عجلتك، بيع تلفونك، بيع اي حاجه، ده ما موضوع انا نهائي. افهميني يا اخي. افهم لك شنو؟ يا اخي الله، يومين بس قلت لك. ولا ثانيه خالص. يا يسو، يسو. زول، اقسم بالله لازم زول سجم رماد ساي يا زول. هذه ما والله حركات لازم رجال. شفتوه؟ حالف لو لقيته الله. يا شباب، يا حركات شباب. رجال لك. يا شباب. هسه قاعد نتكلم في يا شباب. مالك يا زول؟ شباب. اقسم بالله يا جماعه. خش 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 في الموضوع، مالك؟ امي عيان والله. قال امه عيانه. يا أخي معقولة؟ زيتك عرفناه وانتهى يا صاحبي. والله العظيم جادي معكم، هذا الله امي عيانه يا ونحن يا اخي انت ما بتخجل يا كرور؟ يا اخي زول انت والله لازم، اقسم بالله ما نافي ولا بقرش، بايع امك بارخص ثمن يا تافه. انا ما بتكلم معك لانه شفت كل حاجه بعيني. كان والله ما عندنا لك اي حاجه. قبل جيت قلت امي وامي وامي، وفي النهايه طلعت مش تودي القروش لحبيبتك. معقول يا مزمل؟ ما عندي لك اي شيء ثاني. انا ده بالذات والله خربت معك وش عديل، خراب وش، اختانا ثاني ما داري قعد ذاته ما تقعد معانا. تقعد معنا يا لا لا يا جماعه. يا اخي خسارة. ما للدرجه دي، رجال يا اخي رجال. ما عندك خوه زول. والله جاد يا جماعه. زول تافه. هذا الله جاد وهذا الله جاد. ما تفتح خشمك، ما تفتح خشمك يا اخي. والله يبغى ذاته. راح نمشي نخلي ذاته يا ممكن إنهن أربعة نكون قاعدين، يا أنت نخلي لك الجنبة دي، تقوم أنت تخلي لنا الجنبة دي. يا زول راح نمشي نخلي لك جنبها. راح قوموا يا قوموا. ما منك فايدة. لا يا جماعه.